السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهارده إن شاء الله هنتكلم عن موضوع الحزام الناري. الحزام الناري ده هو عبارة عن عدوى فيروسية. العدوى الفيروسية دهيت بتبقى قديمة. يعني هو الشخص ده جاله زمان وهو صغير الجدير المائي، فيروس الجدير المائي. ولما جاله الفيروس الجدري المائي بعد لما شفي منه، أصبح هذا الفيروس كامن في العقد العصبية عند هذا الشخص. بعد مرور سنوات وبعد لما الشخص ده بيكبر في السن وبيعدي ال40 سنة أو ال50 سنة، بتظهر على الجلد بثور. هذه البثور أو الحويصلات المائية بتصيب الجلد. دي بتبقى جاية من العقد العصبية. يعني الفيروس ده بيبقى كامن في العقد العصبية وبيقعد هذه السنوات الطويلة، وبعدين يهاجر عن طريق الأعصاب وبيوصل للجلد بتاع البطن أو بيجي على الجلد بتاع الصدر، ويؤدي إلى ظهور هذه البثور أو الحويصلات المائية. قبلها بيومين ثلاثة الإنسان بيصاب بصداع، سخونية، جسمه بيبقى مهمد. وبعدها بيومين ثلاثة بتبتدي تظهر هذه البثور اللي على الجلد. هي على شيء على هيئة حزام. يعني بيبقى ليها شبه قاعدة حمراء، وفوق القاعدة الحمراء دهيت بتظهر البثور أو الحويصلات المائية. دي اساسا زي ما اتفقنا بتيجي على الظهر على البطن، لكن بتاخد جنب واحد اللي هو الجنب بتاع العصب نفسه. وزي ما اتفقنا هذا الفيروس بيبقى موجود كامن جوه جسم الانسان سنوات لغايه لما يحصل ان هو يعيد نشاطه مره اخرى. اسباب اعاده النشاط غير معروفه. ممكن هذا الشخص نتيجة كبر السن، أو ممكن نتيجة إن المناعة بتاعته ضعفت. ممكن يكون جاله سكر أو جاتله أي مشكلة أثرت على المناعة أدت إلى إعادة تنشيط هذا الفيروس. طيب، زي ما اتفقنا هو هذا الفيروس مش عدوى جديدة، لا ده إعادة نشاط الفيروس القديم اللي هو بتاع الجدير المائي. طيب، هذه البثور بتقعد في على الجلد من حوالي اسبوع ل10 ايام. لكن بيعقبها في بعض الاحيان ظهور الم في العصب، نسميه بوست هيربيتيك نورالجيا. وده ساعات بيبقى شديد في بعض الاحيان وبيقعد فترات طويله، اسابيع او شهور عند الانسان. طبعا بالنسبه لهذا الفيروس في بعض الأحيان بيصيب العين، وإحنا بنسميه الحزام الناري للعين. ده اللي هو بيؤدي في بعض الأحيان لو حصل التهابات في القزحية أو التهابات في الملتحمة أو التهابات في القرنية، ممكن يؤدي إلى فقدان البصر. وفي بعض الأحيان بيصيب العصب الثامن اللي هو العصب المسؤول عن السمع، وده بيؤدي أيضا إلى انعدام التوازن أو بيأثر على التوازن بتاع الإنسان. وفي بعض الأحيان بيؤدي إلى فقدان السمع. في بعض الأحيان هذا الفيروس بيصيب الجزء السفلي من العصب الخامس، بيؤدي إلى حدوث هذه البثور أو الحويصلات المائية في الفم. وده بيؤدي أيضا إلى حدوث تأثير على اللثة أو تأثير على الأسنان. لكن من حسن الحظ إن قليل ما يؤدي إلى ظهور بوست هيربيتيك نورالجيا. عادة ما بنشوفهاش، اللي هي حدوث التهاب في العصب أو ألم في العصب ما بعد الحزام الناري. طيب، بالنسبة احنا عرفنا ان هذا الفيروس
بيعيد نشاطه مرة أخرى. طيب إزاي إحنا بنشخصه؟ إحنا بنشخص هذا الفيروس بطريقة الإكلينيكية، بنسمع التاريخ المرضي، بنعرف إن المريض كان عنده شوية صداع، شوية سخونية، وبعدها بيومين 3 ابتدت تظهر هذه البثور. لكن بيحصل نوع من أنواع في بعض الأحيان صعوبة في التشخيص في البداية. يعني لو هذا الألم جه مثلا في الصدر، ممكن نعتقد ان ده له علاقة بامراض القلب او امراض الرئة او الالام في الاغشية المغطية للرئة اللي هو الغشاء البلوري، وده بيصعب علينا التشخيص لان البثور لسه ما ظهرتش. كذلك لو ظهر في البطن فممكن نعتقد ان ده ألم جاي من المرارة او جاي من الكلى او جاي من الامعاء، لان ده برضك بيشكل صعوبة في التشخيص. لكن بتتضح على طول، بيتضح التشخيص اول ما بتبتدي البثور تبتدي تظهر. بنعرف ان الالم او الوجع اللي كان موجود دهوت كان بداية للحزام الناري. زي ما اتفقنا الحزام الناري ده اسمه حزام ناري نتيجة ان هو بيصيب جنب من الجناب بتاعت الجسم، هو ما بيعديش الناحية التانية لانه مرتبط بالتهاب العصب نفسه. يعني هو مش التهاب في الجلد فقط، لا ده التهاب في العصب. وزي ما اتفقنا ان الفيروس بيبقى موجود في العقد العصبية كامن سنوات طويلة، وبعد كده يهاجر للأطراف بتاعة الأعصاب، وبعد كده هو يؤثر وبتبتدي تظهر البثور على الجلد. طيب نادرا ما بنعمل فحوصات مختبرية. في بعض الأحيان عند الناس اللي هي اساسا عندها نقص شديد في المناعه، ممكن يعني يحصل نوع من انواع صعوبه في التشخيص، لانه بيصيب اجزاء كتيره من الاعصاب، كذا عصب، وممكن يؤدي الى التهابات في المخ والتهابات في الكبد. وطبعا ده في الحاله دي نتيجه ان المناعه بتبقى ضعيفه، زي حالات الايدز مثلا. ساعات في بعض الاحيان بنلجا لمعرفه نوع الفيروس عن طريق الPCR. طيب ايه هو العلاج بتاع الفيروس؟ عاده الفيروس ده بيشفى من تلقاء نفسه، لكن في بعض الاحيان بندي الاسايكلوفير عن طريق اقراص او عن طريق كريمات، وبيجيب نتيجة ممتازة خصوصا في أول 72 ساعة من ظهور الطفح الجلدي. عادة احنا زي ما قلت لكم بيبقى في صعوبة في تشخيص هذا المرض ما قبل ظهور الطفح الجلدي. زي ما اتفقنا الطفح الجلدي عبارة عن بيظهر احمرار في الجلد، وبعدها بيظهر البثور المائية دي. البثور المائية دي هي بتتطور بعد كده. هو الماء اللي فيها ده بيتحول الى بثور ضبابيه وبعدين دمويه، وبعد كده هو بنلاقيها بقى تجف وتتقشر، تاخد لها حوالي من اسبوع لاسبوعين. طيب نادرا ما بيعمل زي ما اتفقنا مضاعفات. قلنا بيصيب العصب الخامس العلوي عند العين، في بعض الأحيان بيصيب العصب الثامن السمعي، نادرا. لكن هو في معظم الأحوال بنشوفه على الصدر والبطن، وزي ما اتفقنا بنشوفه في سن فوق 40 أو 50 سنة. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا من الفيديو. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.